مالك اخويا سمير؟ السلام عليكم خويا، لقيتيني تنتعشق في هذا الجاكار الجديد 2025 اللي اختاريناه الناس ديالنا. شوف تبارك الله شي حاجة tendance، لقيتيني تنتعشق فيه، بهضني في هذا الجمال ديالو. مرحبا بكم. بالنسبة لهذا البروكار، هذا راه ماشي بروكار، هذا راه جاكار. الناس اللي تيسولوني على 2025، شوف تبارك الله le jacquard كيفاش داير. هذا ديال ال série ديال الناس ديال الجاليه، ان شاء الله غيكون عندنا هنايا في الدار البيضاء. هذا واخدينو هنا عندنا في المغرب، ما غيمشيش لعند الجالية لهيه. وبالنسبة للوينات ديالو، راه هما هادو اللوينات، فيه اربعة ديال اللوينات، فيه le ciel، فيه le beige، وفيه المفاجاة 2025. الناس اللي تيسولوني على l'orange rouge brique، شوف تبارك الله كيفاش طلع في هاد اللمسة ديال الاهرام. هذه هي الزواقه ديال الاهرام، ودرنا فيها le zigzag. هذا هو اللي درناه في بلاصة الفيرزاتشي باش تعطي هاد النظرة هذه في البغوكه كله.